On passe à la deuxième partie, اللي فيها l'étude générale. في la première partie شفنا غير des exemples, دابا غادي نشوفوا l'étude générale ديال un endomorphisme cyclique. Dans cette partie E, désigne un R espace vectoriel ou un espace vectoriel sur R de dimension n supérieure ou égale à 1. On considère F un endomorphisme de E cyclique d'ordre pi, soit A f de A jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de A, un cycle de F. هاد الأمور هادو شفناهم في l'énoncé. La première question. Montre que pi, اللي هو l'ordre ديال هاد l'endomorphisme, كبر من la dimension. اشنو هو بي؟ هو l'ordre ديال هاد l'endomorphisme. كيعني أنه هاد لا فامي هادي اللي هي A f de A jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de A, un cycle de F. وشنو تنعرفو على هاد لا فامي هادي؟ على هاد لو سيكل هذا؟ أنه une famille génératrice. متفقين معايا؟ إذن هاد لا فامي جينيراتريس شحال هو العدد العناصر ديالها؟ لو كاردينال ديال هاد لا فامي هادي شحال؟ هو بي، يعني من أ حتى لبي موان 1 أولا من زيرو، لأنو هاد أ هذا شنو هو؟ هو اف على بيسونس زيرو دو أ. من زيرو لبي موان 1 شحال عندي من إليمون؟ بي موان 1 موان زيرو بلس أن، يعني عندي هنايا بي إليمون. صافين. إلا كانت هادي جينيراتريس فمعروف أنه الكاردينال ديالها غادي يكون كبر من الديمونسيون. هادي شفناها في الدرس. هذا هو الجواب على السؤال. Donc la première question, on a la famille A, f de A, jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de A, est génératrice de l'espace E. Donc, le cardinal de la famille A F, le cardinal de F غادي يكون supérieur ou égal à la dimension de l'espace E. هادي شفناها في الدرس، يعني نقدروا نكتبوها مباشرة. الكاردينال دو F ما هو إلا P، dimension de E هو N. تقدر تبينها باغ أبسورد، ففي الأخير غادي نستعملو نفس المعطيات. La question juge A. Observez que pour tout entier naturel K, f à la puissance pi de f à la puissance k de A كتساوي f à la puissance k de A. يعني أن هاد f à la puissance k de A راه ان بوان فيكس كيف ما كنا نشوفو في لي فونكسيون. ولكن كيفاش غادي نعبرو على هاد القضية هادي؟ عندنا شي حاجة بحال هادي في لينونسي، في لا ديفينيسيون دان اندومورفيزم سيكليك، هي أنه إلا كان هذا اندومورفيزم سيكليك فراه غادي تكون f à la puissance pi de A كتساوي A. إذن شنو غادي ندير أنا بكل بساطة؟ غادي ندخل f à la puissance k في الجهات بجوج، وغادي نكونو حصلنا على الجواب. إذن كيفاش غادي نكتبو هنايا؟ لا كيسيون جوج A on a f غادي نكتبها مباشرة حيت عندي في لا ديفينيسيون ديال ان اندومورفيزم سيكليك f à la puissance pi de A كتساوي A. دونك غادي ندخلو f à la puissance k في الجهات بجوج، غتبقى ليا f à la puissance k de f à la puissance pi de A كتساوي f à la puissance k de A. ولكن في لينونسي أنا عندي f à la puissance pi de f à la puissance k. إذن شنو غادي ندير؟ يكفي أنا نقلب هاد جوج هادو، وعندي الحق لأنه هاد f à la puissance k ديال f à la puissance pi شنو هي؟ ما هي إلا f à la puissance k زائد pi de A كتساوي f à la puissance k de A. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نعاود نقلبهم، دونك كتبقى لي f à la puissance pi هي الأولى، عاد من وراها f à la puissance k de A كتساوي f à la puissance k de A. المهم بالنسبة ل f à la puissance i مع f à la puissance j، كيف ما كان i وكيف ما كان j هادو راهم كوميت، يعني f à la puissance i غون f à la puissance j هي نفسها f à la puissance j غون f à la puissance i. هذا شي حاجة اللي هي évidente. La question de B, on déduire que f à la puissance pi كتساوي l'identité. on déduire يعني غادي نستعملو السؤال جوج A. في هاد السؤال جوج A شنو بينا؟ بينا بلي ليماج دو اف على بيسونس كا دو ا كيلكو سوا كا هي نفسها اف على بيسونس كا دو ا، وهذه عندها علاقه شويه بلابليكاسيون ايدونتيتي، لانه لابليكاسيون ايدونتيتي شنو هي؟ كيلكو سوا اكس دو ليسباس فيكتوريال ليماج دو اكس اي لوي ميم.
وهادي هنا في بلاصة إكس عندي اف على بيسونس كا دو أ. هنا فاش غادي نفكر في كيفاش كنبين ليغاليتي دو دوز ابليكاسيون لينيير. شنو تندير هنايا؟ يكفي أنني نبين أنه هاد لي دوز ابليكاسيون لينيير متساويين بالنسبة لي زيليمون دو لا باز، ولكن هنا ما عنديش باز. يكفي نبينهم متساويين في اون فامي جينيراتريس. علاش؟ هنا تقدر تكتبها مباشرة، اولا بحال غادي نبرهنو عليها دابا، غادي بحال البرهان صغير ومنها تفكروا هاد القاعدة هادي. دونك السؤال جوج بي كنعرفو بلي هاد لا فامي هادي اللي هي اف اي جينيراتريس. لا فامي اف اي جينيراتريس معناها شنو باغ ديفينيسيون؟ انه يوجد قبل كيلكو سوا اكس appartient E, il existe alpha I varie de 1, ou I varie de 0 jusqu'à pi moins 1, tel que x يساوي alpha 0 fois A زائد alpha 1 fois f de A زائد jusqu'à alpha pi moins 1 fois f à la puissance pi moins 1 de A. La définition d'une famille génératrice. غادي ندخلو f à la puissance pi في الجهات بجوج. شنو غيعطيني هادشي؟ f à la puissance pi de x تساوي، هنا غادي نكتب هاد الكتابة هادي على شكل سيغما، هي سيغما أولا f ديال سيغما de k égale à 0 jusqu'à pi moins 1 ديال f à la puissance k de A. يعني هادي شنو كتساوي؟ f à la puissance 0 زائد f à la puissance 1 زائد f à la puissance 2 jusqu'à f à la puissance pi moins 1. نسيت هنايا ألفا k. غادي ندخلو f لداخل، بما أن هادي أبليكاسيون لينيير ممكن أنها تدخل لداخل. شنو غادي يبقى عندي؟ تساوي سيغما de k égale à 0 jusqu'à pi moins 1 ألفا k، يعني غادي تدخل حتى لهاد f à la puissance k، f à la puissance pi de f à la puissance k de A يساوي سيغما de k égale à 0 jusqu'à pi moins 1 alpha k f à la puissance pi de f à la puissance k de A. شنو هي؟ d'après la question précédente هي نفسها f à la puissance k de A. وشنو هو سيغما de k égale à 0 jusqu'à pi moins 1 de alpha k fois f à la puissance k de A؟ هو هذا ما هو إلا x يساوي x. إذن هاد لي دوز ابليكاسيون اللي هما ليدونتيتي و f à la puissance pi متساويين في اون فامي جينيراتريس، دونك غادي يكونوا متساويين. وحنا برهنا عليها في هاد القضية هادي كيف ما ممكن أننا نكتبوها مباشرة، لكن من الأفضل أننا نكتبو هاد لا ريداكسيون هادي دو f à la puissance pi كتساوي ليدونتيتي. السؤال الموالي l'endomorphisme f est-il bijectif؟ السؤال فاش كيجي بهاد الطريقة هادي غالبا تنفكروا أنه ماشي بيجيكتيف، ولكن ردوا البال غالبا ولكن ماشي دائما، لأنه هنا تلاحظوا باللي f à la puissance pi كتساوي ليدونتيتي، وهادي من السهل أنك تعرف على لابليكاسيون واش بيجيكتيف ولا لا. لأنه باش تكون لابليكاسيون f بيجيكتيف شنو يعني هادشي هذا؟ كيعني باللي يوجد جي اون ابليكاسيون لينيير تيل كو f رون جي كتساوي جي رون f كتساوي ليدونتيتي. هنا عندنا f à la puissance pi كتساوي ليدونتيتي. انطلاقا من هذا f à la puissance pi يمكن ليا ندير لها لا ديكومبوزيسيون باش نبين f، غتبقى ليا f رون شي حاجه كتساوي ليدونتيتي، وغادي نحاول نتعامل مع الجهه الاخرى لانه نورمالمون خصنا نبينوهم بجوج f رون جي و جي رون f، ماشي غير f رون جي كتساوي ليدونتيتي وصافي. المهم الفكره هنا راه باينه، عندنا f à la puissance pi كتساوي ليدونتيتي، هادشي كيعطيني باللي f رون f à la puissance pi moins 1 كتساوي ليدونتيتي، وهنايا f à la puissance f رون f à la puissance pi moins 1 راه هي نفسها f à la puissance pi moins 1 رون f. متفقين؟ غادي نحيد هادي، يعني توضح لي من الامور هادو باش تكون يعني ضابط الامور ديالك. كتساوي f à la puissance pi moins 1 رون f، كيف ما قلنا f à la puissance i مع f à la puissance j كيلكو سوا i كيلكو سوا j appartenant à n كوميت، يعني نقدروا نقلبوا بيناتهم، تساوي l'identité d'où l'application f est une bijection est bijective, f est bijective et f moins 1 ما هي إلا f à la puissance pi moins 1.
وهنا ما طلبوش مني نحدد شنو هي لابليكاسيون ريسيبروك، ولكن ماشي مشكل. La question de c'est par quel argument rapide pourrait-on justifier que ker de f moins l'identité et ker de l'identité plus f jusqu'à plus f à la puissance pi moins 1 sont des sous-espaces vectoriels de E, établir qu'ils sont supplémentaires. الكير ديال اون ابليكاسيون لينيير حنا شفنا في الدرس انها ان اسباس فيكتوريال، هادي برهنا لها في الدرس. اذا اشنو قلت دابا؟ الكير ديال ابليكاسيون لينيير اف موان ليدونتيتي و ليدونتيتي زائد اف جوسكا اف على بيسونس بي موان 1 هادو راهم سون دي زابليكاسيون لينيير. هذا هو لارغومون رابيد اللي يمكن لينا نبرهنوا عليه بلا ما تمشي دير يعني طريقه كيفاش كنبينوا واحد المجموعه راه ان سو اسباس فيكتوريال، يعني تاخذ جوج لي سكالير وتاخذ جوج لي فيكتور وتبين داكشي ديال مباشره بهذه الطريقه هذه، لانه شفناها في الدرس. اذا شنو هو هذا لارغومون رابيد؟ الكير دو اف موان ليدونتيتي الكير ديال ليدونتيتي بلس اف جوسكا بلس اف على بيسونس بي موان 1 سون دي نويو دان اندومورفيزم، دونك سون دي سو اسباس فيكتوريال دو ليسباس او. غادي نبينوهم بلي راهم سوبليمونتير. باش نبينوهم سوبليمونتير شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو ان اليمون اللي كينتمي للانترسيكسيون وغادي نبينو بلي تيساوي زيرو d'après la définition. Donc la question je sais اول حاجه l'argument هادي صافي غتكتبوها. ثاني حاجه غادي ناخدو ان اليمون x، donc soit x appartient le Ker de f moins l'identité la inter le Ker de l'identité plus f plus jusqu'à f à la puissance pi moins 1. اشنو تعني هادشي هذا؟ الا كان الاكس كينتمي لهاد الكير هذا، معنى ان ليماج دو اكس باغ هاد لابليكاسيون كتساوي زيرو، يعني اف ناقص ليدونتيتي بين قوسين دو اكس كتساوي زيرو. عندي الحق نفرق هادشي هذا، تعطيني بلي اف دو اكس ناقص اكس كتساوي زيرو، لانه ليدونتيتي دو اكس هو اكس، يعني اف دو اكس كتساوي اكس. ندوزو للجهه الاخرى، هنايا غتبقى لي اكس زائد اف دو اكس زائد اف كاري دو اكس جوسكا اف على بيسونس بي موان 1 دو اكس كتساوي زيرو. هنا فرقتها مباشرة، نورمالمون ليدونتيتي بلس اف على بيسونس بي موان 1 بين قوسين دو اكس راه هي اكس بلس اف دو اكس جوسكا بلس اف على بيسونس بي موان 1 دو اكس. اذا شنو غادي يعطيني هادشي هذا؟ نعاود نكتبها اكس بلس اف دو اكس. هنا في هاد السطر هذا من الافضل كان بامكاننا نحيدو هاد اكس هذا ونعملو بهاد الشكل هذا، هنا نديرو اكس من بعد عاد نعاود نفرقوها بلس جوسكا اف على بيسونس بي موان 1 دو اكس كتساوي زيرو. بطبيعة الحال شنو هو الهدف ديالي؟ هو انني نبين ان اكس كيساوي زيرو. كيفاش غادي ندير ليها؟ دائما الفكرة كتكون هو انه كيفاش نقدر نجمع هاد لي دو بروبوزيسيون في اون سول بروبوزيسيون اللي تعطيني بلي اكس كيساوي زيرو. فهنايا كاين واحد الفكرة ولكن ما نظنش انها نافعة، ناخدو هاد اكس هذا ونعوضوه لهنايا، لكن هذه ما غاديش تعطيني، لانه واخا نعوضوها ما بانش لي شي فكره اللي هي مزيانه. الوغ شنو غادي نديرو؟ الا دخلنا اف هنا، الا دخلنا اف في هاد البلاصه هادي شنو غادي تعطيني؟ غتبقى ليا اف دو اكس بلس اف كاري دو اكس جوسكا اف على بيسونس بي دو اكس كتساوي زيرو. اف على بيسونس بي دو اكس شنو كتساوي؟ اف على بيسونس بي دو اكس كتساوي اكس. متفقين معايا هنايا؟ لأن شفنا هاد القضية قبل في السؤال قبل، ولكن شنو غادي ندير بهاد الأمر هذا؟ دابا هنا إلا جينا لهاد الأولى هادي ودخلنا اف في الجهات بجوج، شنو غيبقى عندي؟ اف كاري دو اكس كيساوي اف دو اكس، و اف دو اكس شنو تيساوي اكس. إلا عاودنا دخلنا اف مرة أخرى تبقى ليا اف على بيسونس 3 دو اكس كتساوي اف كاري دو اكس، و اف كاري دو اكس شنو كتساوي؟ حتى هي كتساوي اكس. يعني بصفة عامة اف على بيسونس ك دو اكس كتساوي اكس، ولكن هادشي اللي كندير فيه انا راه بديهي، هادي معروفة، يعني هادي شي حاجة عادية جدا. يعني شنو غندير؟ غنجي لهاد لي بويسونس اللي عندي في الطرف الثاني وغادي نعوضهم كاملين باكس. هادشي هذا نقدر نحيدو لانه بديهي،
بقى لي نكتبها في سطر واحد، انه كيلكو سوا ك appartient ان ايطوال اف دو اكس اف لا بيسونس ك دو اكس كتساوي اف دو اكس. ثم نعاودو نقلو نفس الجملة اللي عندي سابقا، ثم نعاودو في هاد لا بروبوزيسيون الثانية. غتبقى ليا اكس زائد اكس زائد اكس شحال من مرة؟ بي موان زان مرة كتساوي زيرو، دونك بي موان زان فوا اكس كتساوي زيرو. بما ان بي يخالف واحد غتبقى ليا اكس يساوي زيرو. عفوا هنا ماشي بي موان زان بي، لانه من زيرو حتى لبي موان زان. شوفوا معايا لي بويسونس، لي بويسونس هما اللي غيخليوني نعرف شحال عندي من تيرم. من زيرو حتى لبي موان زان هي بي موان زان موان زيرو بلس ان هي بي. هنا بي اكس كتساوي زيرو، دونك اكس كيساوي زيرو لانه بي يخالف زيرو او بي ابارتيان ا ان ايطوال. اذا دونك بالنسبه لهاد ليسباس هذا نسميوه مثلا نسميوه جي، وهذا نسميوه اش. دونك جي انتر اش كتساوي زيرو. ندوزو لابارتي اللي هي صعيبه في السؤال. مونطرون كو او يساوي جي بلس اش. دابا يلا بينا بانهم اونسوم ديريكت، خاصنا ضروري نبينو هاد لاصوم هادي باش نقولو بلي راهم سوبليمونتير دون او. شنو كتعني هادي؟ كتعني انه كالكو سوا اكس ابارتيان او il existe j appartient à l'espace j petit h appartient à l'espace h tel que x كيساوي j plus h. وهذه هي اللي صعيبه. علاش هاد القضيه صعيبه؟ لانه فيها ديكومبوزيسيون. المطلوب منك انك ديكومبوزي ان اليمون من x اون سوم ديال ان اليمون من جي و ان اليمون من اش، اللي هي يعني براتيكمون باش ديرها مباشره مستحيله اولا صعيبه. فكيفاش نقدروا نديروها؟ تبع معايا هاد لاسيوس هادي مهمه جدا. الطريقه هي اننا غادي نعتبروا باللي فعلا x كيساوي جي زائد اش، بحيث واحد فيهم كينتمي للمجموعه اللي خصو يكون فيها. مثلا كأن جي ابارتيان لونسومبل جي، غادي نعتبروا انه كينتمي للمجموعه جي. من بعد غادي نعتبروا باللي هاد اش هذا كينتمي للمجموعه اش، ثم نخرجوا لا كونديسيون على هاد لو فيكتور جي. يعني شنو هو لو شوا ديال جي اللي غادي نديرو؟ ما غاديش تبان لكم مزيان الفكره حتى غادي نديرو لها التطبيق. الا كان هاد الجي هذا كينتمي لسباس جي، معناها شنو؟ معناها انه كينتمي لكيغ ديال اف ناقص ليدونتيتي، يعني اف دو جي كتساوي جي. اف دو جي كتساوي جي. غادي نخرجوا من هنا شنو كيساوي اش؟ اش يساوي اكس ناقص جي. باش يكون هاد اش هذا كينتمي لسباس اش، خاص يكون كينتمي لكير دو اف زائد او ليدونتيتي بلس اف جوسكا بلس اف على بيسونس بي موان، يعني تكون ليماج باغ هاد لابليكاسيون هادي كتساوي زيرو. فغادي نمشي نحسب انا ليماج ديال اش باغ هاديك لابليكاسيون اللي كاينه لداخل في الكير، ونديرها كتساوي زيرو، ونخرجوا شنو هو الشرط على هاد الجي هذا. اذا ليدونتيتي دو اش يعني اش بلس اف دو اش بلس اف كاري دو اش بلس جوسكا f à la puissance pi moins 1 de h اشنو كتساوي؟ كتساوي f de x اولا كتساوي x plus f de x plus jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de x ناقص j plus f de g plus jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de j. حنا بغينا هادشي هذا يكون كيساوي زيرو باش هاد اش هذا يكون كينتمي للكير. فغادي نحاولوا دابا نقلبوا شنو هي لا كونديسيون على هاد الجي هذا باش هادشي هذا يكون كيساوي زيرو، يعني ان هاد بوتيت اش كينتمي للسباس اش. يعني كيف امتى غتحقق ليا هاد القضيه هادي؟ غادي خاصنا نحددوا هاد الجي هذا اون فونكسيون دو اكس، جي اون فونكسيون دو اكس. كاينه واحد الحاله بديهيه ولكن ما نافعناش، هو انه يكون جي كيساوي اكس. الا كان جي كيساوي اكس فغتعطيني هادشي كيساوي زيرو، ولكن الا كان جي كيساوي اكس راه هاد اش هذا غيكون كيساوي زيرو. هاد اش هذا ما خاصوش يكون كيساوي زيرو، ضروري يكون يخالف زيرو. مازال ما خدمناش بان اف دو جي كيساوي جي. فإلا كان اف دو جي كيساوي جي معناه ان اف كاري دو جي كيساوي جي، معناها جوسكا اف على بيسونس بي موان زان دو جي حتى هو كيساوي جي. يعني مازال بامكاننا نعوضو.
غتبقى ليا كتساوي x plus f de x plus jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de x ناقص جي زائد جي زائد جي شحال من مرة؟ بي مرة، من زيرو حتى لبي موان 1 يعني بي مرة، تبقى لي هنا ناقص بي فوا جي. أنا بغيتها تكون كتساوي زيرو. إذن شحال كيساوي جي؟ إذن جي يساوي إكس زائد اف دو إكس زائد جوسكا اف على بويسونس بي موان 1 دو إكس مقسوم على بي. بي يخالف زيرو دونك عندي الحق ندير هاد القضية. دابا ملي عرفنا شنو كيساوي جي، شنو غادي ندير؟ غادي نجي في الجواب ونكتب ليهم اون بوز جي يساوي x plus f de x jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de x مقسوم على pi. Montrons que j appartient à l'espace Ker de f moins l'identité. غادي نحسبو ليماج ديال j خصها تكون هي j. On a f de j تساوي واحد على pi تخرج برا ان سكالير وغتبقى لي هنا f de x plus f de x يعني f carré de x plus jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de f de x يعني f à la puissance pi de x يساوي هاد f à la puissance pi de x شنو تيساوي؟ تيساوي x متفقين معايا ولا لا؟ f à la puissance pi de x كيساوي x لأنه في هاد لي زوندومورفيزم سيكليك خصكم تردوا البال مزيان لأنه فاش تنهضروا على لا باز ولا هاديك لا فامي جينيراتريس اللي هي x jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de x راه من ورا هاد اف على بيسونس بي موان 1 دو اكس اشنو غادي يجي؟ غادي يجي هاد اكس هذا ومن ورا اكس اشنو غادي يجي مرة أخرى؟ غادي يجي اف كاري ولا اف دو اكس من وراها غيجي اف كاري دو اكس يعني إلا بغينا نكملو بلي بويسونس يعني هذا هو اف على بيسونس بي هذا اف على بيسونس بي بلس 1 وهذا اف على بيسونس بي بلس 2 وغادا بهاد الشكل هذا وديجا يعني برهنا عليها في سؤال سابق في هاد لابارتي هادي. إذا إلا عوضنا هاد اف على بيسونس بي دو اكس وقبل منو راه كاين اف على بيسونس بي موان 1 فحال هاد اكس هذا غادي نجيبو لهاد الجي هادي يعني غتبقى لي هنا اكس بلس اف دو اكس بلس جوسكا اف على بيسونس بي موان 1 دو اكس وهذا ما هو إلا اكس ما هو إلا جي عفوا دونك جي appartient à l'espace جي. من بعد غادي نكتبو سوا اكس راه تقريبا نفس الطريقة ديال الخدمة دابا هي اللي كنخدمو في أي سؤال بهاد الشكل هذا دونك سوا اكس appartient او اي اش يساوي اكس ناقص جي. علاش كتبت اش يساوي اكس ناقص جي؟ لانه انا بغيت اكس يساوي اش زائد جي دونك اش يساوي هادشي هذا غير هو حيت هاد اش هذا ما عرفتوش قبل لذلك من الافضل نكتبو بهاد الشكل هذا في بلاصه ما نكتب اكس يساوي اش زائد جي انا ما نعرفش هذاك اش. شنو غادي نديرو دابا؟ يكفي اننا نبينو هذا اش هذا انه كينتمي لسباس اش. اون l'identité plus f jusqu'à plus f à la puissance pi moins 1 de h يساوي l'image de x يعني x plus f de x plus jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de x ناقص j plus f de j plus jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de j. كنعرفو ان جي ابارتيان لسباس جي معنى ان اف دو جي كتساوي جي يعني اف كاري دو جي حتى هي كتساوي جي اف على بيسونس 3 دو جي حتى هي كتساوي جي جوسكا اف على بيسونس بي موان 1 دو جي فشنو غيبقى عندي يساوي اكس بلس اف دو اكس بلس جوسكا اف على بيسونس بي موان 1 دو اكس ناقص جي زائد جي زائد جي بي مرة يعني ناقص بي فوا جي وهذا شنو تيساوي غادي نرجعو ليكسبرسيون ديال جي هادشي هذا تيساوي بي فوا جي دونك يساوي كتبها مباشرة بي فوا جي ناقص بي فوا جي كتساوي زيرو دونك petit h appartient à l'espace h d'où quel que soit x appartient à l'espace E il existe U H et J appartient à l'espace H
fois J tel que X يساوي J plus H. Donc, E يساوي F أو J plus H J plus H. نقدروا نأطروا هذه ونأطروا بالنسبة لا somme directe ونقولوا d'après 1 et 2 J et H sont supplémentaires dans E. فقط واحد الملاحظة رياضيا باش تكون الأمور صحيحة، هادشي اللي درنا هنايا يلاه بينا باللي E inclus dans J plus H. إلا بغينا نهضرو في لي زونسومبل يلاه بينا باللي E inclus dans J plus H. l'inclusion الثانية évidente لأنه J plus H راه ان سو اسباس فيكتوريال دو E، دونك هو inclus dans E. ولكن حنا تعودنا نكتبوها مباشرة لا ميم شوز بالنسبة للسوم ديريكت. فاش درنا هادشي هذا راه يلاه بينا باللي جي انتر اش انكلو دون لو سانغلوتون زيرو، بينما لو سانغلوتون زيرو راه انكلو دون جي انتر اش. هادي ايفيدونت. علاش؟ لانه باش يكون هاد جي هذا اسباس خاص ضروري يكون فيه الزيرو، ولا ميم شوز بالنسبه لاش. اذا الزيرو راه كاين في الجي وكاين في اش، دونك لو سانغلوتون زيرو انكلو في جي انتر اش. غير هو قلنا ما تنكتبوش هاد جوج النتائج هادو لانهم يعني بحال معروفين. ندوزو دابا للسؤال الموالي. السؤال جوج سي هو اللي جاوبنا عليه دابا. السؤال 3. On note M le plus grand des entiers naturels K tel que la famille AF de A jusqu'à F à la puissance K-1 de A soit libre. Montrez que F à la puissance M de A est combinaison linéaire des M vecteurs AF de A jusqu'à F à la puissance M-1 de A. هاد السؤال هذا كيبان ليا فيه لابسورد من الافضل. علاش؟ لانه النفي ديال هادي قريب للمعطيات. بمعنى الا قلنا بلي اف على بيسونس ام دو ا ما كتكتبش على شكل كومبينيزون لينيير دي ان فيكتور اللي هما ا اف دو ا جوسكا اف على بيسونس ام موان 1 دو ا، معنى انه ا اف دو ا جوسكا اف على بيسونس ام موان 1 دو ا وغادي نزيدو ليها اف على بيسونس ام دو ا اي ليبر. هادي غادي تكون ليبر. صافي، حيت لا زدنا ان اليمون اللي هو ما كيتكتبش على شكل كومبينيزون لينيير دي زوتر فيكتور في اون فامي فغتبقى ليبر. صافي، اذا غادي نمشيو بارابسيور نفترضوا بلي هاد لا فامي ليبر. وعندنا واحد المعلومه مهمه في هاد لي دوني هادي في السؤال 3، وبالتالي غادي يكون الجواب سهل. دونك السؤال 3. supposons par absurde que f à la puissance m de a ne s'écrit pas comme une combinaison linéaire des vecteurs AF de A f au carré de A jusqu'à f à la puissance m-1 de A. كايني هادشي هذا بلي لا فامي AF de A jusqu'à f à la puissance m de A est libre. شنو تنعرفو حنايا؟ تنعرفو بلي هاد m هذا est le plus grand élément tel que la famille AF de A jusqu'à F à la puissance M-1 de A est libre. معناها شنو؟ معناها إلا فتنا M غير بواحد، إلا فتنا M بواحد هاد لا فامي ما غتبقاش ليبر. صافي؟ دونك لا فامي من A f de A jusqu'à f غنكتبها بالشكل التالي m plus 1 moins 1 وغادي ندير بين قوسين m plus 1. هادي شنو غادي تكون؟ غادي تكون ليي اون فامي، لأنه أكبر عدد m باش تكون هاد لا فامي ليبر هو m. إذا بالنسبة ل m plus 1 غادي تكون ليي، غادي تكون العكس ديال ليبر يعني ليي.
بين قوسين ابسيورد. يعني هنا كان بامكاننا نمشيو بلاش هاد لابسيورد هذا، كان بامكاننا نكتبوها مباشره، حيت هاد لابسيورد هذا ما عطانيش شي حاجه اللي هي كان بامكاني نكتب غير هادي ان مي لو بلو غران اليمون تيل كو هادي ليبر، دونك هادي اليي، وإلا كانت هادي ليي يعني داك لو فيكتور اللي زدتو راه كومبينيزون لينيير ديال لي زوطر. متفقين؟ اذا ما كانتش هنا حاجه ديال لابسيورد هذا، لكن ماشي مشكل، بطبيعه الحال غادي يبقى الجواب صح. La question 3b, montrez par récurrence que pour tout entier naturel k supérieur ou égal à m, le vecteur f à la puissance k de a est combinaison linéaire des m vecteurs af de a jusqu'à f à la puissance m-1 de a. La démarche indique la récurrence. Montrant que, quel que soit k, supérieur ou égal à m, f à la puissance k de a et combinaison linéaire des vecteurs af de a jusqu'à f à la puissance m-1 de a. Attention, هنايا la récurrence كتبدا من m، يعني l'initialisation فين غادي تكون pour k égale à m. Donc l'initialisation pour k égale à m d'après la question précédente بينا هاد القضية هادي، d'après la question précédente f à la puissance m de a et combinaison linéaire des vecteurs af de a jusqu'à f à la puissance m-1 de a. غادي ندوزو دابا l'hérédité. Donc l'hérédité, supposons que f à la puissance k de a يعني هذه هي Pn أو les Pk et combinaison linéaire des vecteurs af de a jusqu'à f à la puissance m-1 de a غادي نبينوها بالنسبة ل f à la puissance k plus a. نكتبو ليهم pour k supérieur ou égal à m fixé. غادي نمشيو نشوفو دابا f à la puissance k plus a. كيفاش غادي نديرو؟ شنو هي الفكرة؟ حيت دائما في لو ريزونمون بار ريكورونس خاصني نعرف كيفاش يمكن لي نستعمل ليبوتيز دو ريكورونس. فهنا كيفاش يمكن لي انطلاقا من f à la puissance k plus 1 de a نبين f à la puissance k de a باش يمكن لي نطبق ليبوتيز دو ريكورونس. غادي نفرق هادشي هذا ال f à la puissance k de f de a. هادي كتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي فيكتور a jusqu'à f à la puissance m-1 de a. يعني شنو؟ كيفاش غادي نديرها؟ غادي نكتبها par définition يوجد AI يعني يوجد A0 A1 jusqu'à ولا نسميهم alpha 0 alpha 1 jusqu'à alpha m-1 des scalaires, des réels tels que f à la puissance k de a كتساوي sigma de alpha k ou la alpha i fois f à la puissance i de a de i égale à 0 jusqu'à m-1. نعوض هنايا تساوي شنو غادي يبقى عندي؟ نعوضو هاد f à la puissance k يعني غتبقى ليا sigma وفي بلاصة هاد a هادي غادي نعوض f de a. دونك سيغما دو اي ايكال 0 جوسكا ام موان 1. بالنسبه للاسئله اللي كنخدم فيهم بسيغما ماشي بالضروره نديرو سيغما، راه كاين اللي كيبغي يخدم بهاد لو سيمبول هذا، كاين اللي كيبقى يدير هذيك بلوس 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 ويدير النقيطات، فبجوجهم صحاح بطبيعه الحال، ولكن هاد سيغما هادي كتجيني انا من الافضل. دونك سيغما دو ايكال 0 جوسكا ام موان 1 الفا اي في بلاصه ا غادي نعوضو اف دو ا يعني تبقى ليا اف على بيسونس اي دو اف دو ا يساوي. دابا نقدر نفرق هادشي هذا، غادي تبقى ليا الفا 0 فوا اف على بيسونس 0 دو اف دو ا بلس الفا 1
fois f de a plus jusqu'à f آخر حاجة غتكون عندي f à la puissance moins 1 de f يعني f à la puissance m de a. منساوش هنايا ألفا m moins 1. إذا شنو بينت دابا؟ كنلاحظو هنا أنه بان ليا f à la puissance m وهادي دابخي l'initialisation وراه حتى هو كيتكتب على شكل combinaison linéaire des autres vecteurs. إذا هادشي اللي بقى قبل من f à la puissance m راه combinaison linéaire ديال لي فيكتور ونزيدو عليه هاد f à la puissance m حتى هو combinaison linéaire ديال لي فيكتور. دابا يمكن ليا يعني غير نجمع الحدود اللي متشابهين وغادي نحصلوا على combinaison linéaire ديال هاد لي فيكتور هادو. شنو غادي ندير؟ هادو combinaison linéaire des vecteurs af de a jusqu'à f à la puissance m-1 de a. La même chose بالنسبة لهادي حتى هي combinaison linéaire d'après la question précédente ou là l'initialisation. D'où f à la puissance k plus 1 de a et combinaison linéaire des vecteurs af de a jusqu'à f à la puissance m-1 de a. ثم ندوزو للسؤال الموالي. La question 3c, on déduire que m est égal à n et que la famille AF de A jusqu'à f à la puissance n-1 de A est une base de E. هنا تلاحظوا باللي كيقول لي هاد لا فامي هادي باز دو او و ام كيساوي ان، يعني الا جينا هنا حيدنا هاد ان هذا ودرنا ام غتولي لي ا اف دو ا جيسكا اف على بيسونس ام موان 1 دو ا ايت اون باز، معناها خصها تكون ليبر و جينيراتريس. حنا تنعرفو انها ليبر، هادي بيناها سابقا، اولا هما عطاوها ليا قالوا لي ام لو بلو غران دي زونتي ناتوريل كا تيل كو لا فامي ا اف دو ا جيسكا اف على بيسونس كا موان 1 دو ا ليبر، يعني هادي عارفين انها ليبر. دابا غادي خصنا نبينها جينيراتريس، وباش نقدروا نبينوها جينيراتريس خصنا نبينو بلي كلكو سوا اكس من او اكس كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور هادو، وهادي كاينه في السؤال 3 بي. المهم كتشبه لشي حاجه بهاد الشكل هذا، بينا باغ ريكورونس كو لو فيكتور اف على بيسونس كا دو ا كلكو سوا كا سوبيريور او ايغال ا ام كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لي ام فيكتور، لكن انا خصني نبين بلي كلكو سوا اكس من او. لذلك هنا غادي نستعملو كون انني كنعرف واحد لا فامي جينيراتريس قبل اللي هي ا اف دو ا جوسكا اف على بيسونس بي موان 1 دو ا، هادي جينيراتريس، معنى انه كلكو سوا اكس من او كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاديك لا فامي. فغنعتمد هاد المعطى هذا باش نجاوب على السؤال. تبع معايا مزيان هنايا. لا كيسيون 3 سي، لا فامي اف اللي فيها le vecteur A, f de A, jusqu'à f à la puissance pi moins 1 de A, est génératrice. Est génératrice de l'espace E. من جهة أخرى d'après la question 3b, quel que soit k supérieur ou égal à m, f à la puissance k de a est combinaison linéaire des m vecteurs af de a jusqu'à f à la puissance m-1 de a. الطريقة اللي غادي نعتمدو عليها شنو هي؟ باش نقدر نبين واحد لا فامي انها جينيراتريس، وديجا كنعرف اون فامي جينيراتريس، غادي نبين باللي لي زيليمون ديال هاد لا فامي جينيراتريس القديمه حتى هما كيتكتبوا على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لا نوفيل فامي. متفقين؟ حيت الا كانوا هاد لي زيليمون ديال لا باز اولا ديال هاد لا فامي جينيراتريس حتى هما كيتكتبوا على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لا نوفيل فامي، معنى انه كلكو سوا اكس من ليسباس او اكس غيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لا فامي جديده. هذه هي الطريقه. لكن هنا كنلاحظوا ان اف على بيسونس كا دو ا راه كتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور كلكو سوا كا سوبيريور او ايغال ام. انا خصني نبينها كلكو سوا كا من 0 حتى لبي موان 1 كافيه،
حيت كنريزوني دابا غير على هاد لا فامي جينيراتريس من ا حتى ل اف على بيسونس بي موان ا دو ا. الوغ شنو غادي ندير هنايا؟ كنلاحظوا انه بور ك انفيريور ايكال ام شي حاجه بديهيه، لانه ان ليمو الا اختاريتو من هنايا يعني ك انفيريور ايكال ام يعني كنكون في هاد لا فامي هادي، راه كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير. افترضوا مثلا خدينا اف دو ا، اف دو ا هذا راه كيتكتب على شكل واحد في اف دو ا زائد زيرو في ا زائد زيرو في اف على بيسونس دو ا زائد زيرو في اف على بيسونس ام موان ا دو. اذا لي زيليمون يعني بور ك انفيريور ايكال ام شي حاجه اللي هي بديهيه. شنو غادي نكتب هنايا؟ بور ك inférieur ou égal à m, f à la puissance k de a, et combinaison linéaire des m vecteurs af de a jusqu'à m, f à la puissance m moins 1 de a. Pour k supérieur ou égal à m, f à la puissance k de a, et combinaison linéaire des m vecteurs, هذه d'après la question 3b. يمكن لي نحيد هادشي هذا. Donc, d'abord, quel que soit appartient à n, f à la puissance k de a, et combinaison linéaire, لأنه خدينا k inférieur ou égal à m ou k supérieur ou égal à m, donc خدينا l'ensemble n كامل des n vecteurs. حنا ما بغيناش تكون n كاملة، بغينا غير من 0 حتى ل p موان 1. من 0 حتى ل p موان 1 inclus في n, donc quel que soit k من 0 حتى ل p moins 1 f à la puissance k de a et combinaison linéaire des n vecteurs, d'où la famille af de a f carré de a jusqu'à f à la puissance m moins 1 de a est une famille génératrice. Famille génératrice de l'espace E. D'après la question, d'après la question X, la famille F' ou la F seconde est libre d'où F' est une base de E. وإلا كانت باز دو او شحال هو العدد العناصر ديالها؟ هو الديمونسيون. العدد العناصر ديالها شحال؟ دو لا ديمونسيون ولا الكاردينال دو اف سكوند كيساوي ام يساوي الديمونسيون ديال ليسباس او يساوي ان. كنكونو بينا بلي ام كيساوي ان وبلي هادي راه اون باز. La quatrième question, soit j'ai un endomorphisme commutant avec f, يعني j rang f كتساوي f rang j. On note alpha 0, alpha 1 jusqu'à alpha n moins 1 les n réels tels que j de a كتساوي alpha 0 a زائد alpha 1 f de a jusqu'à alpha n moins 1 f à la puissance n moins 1 de a. On considère h l'endomorphisme de E défini par h égale à alpha 0 identité z alpha 1 f jusqu'à alpha n moins 1 f à la puissance n moins 1. La question 4a montre que f et h commutent. يعني f rang h كتساوي h rang f. La question 4a montrant que f rang h كتساوي h rang f. C'est-à-dire, quel que soit x appartient à E, f rang h de x كتساوي h rang f de x. إذا كيفاش غادي نديرو؟ غادي ناخدو ان élément من E, soit x un vecteur de E, f rang h de x يساوي ننطلقو مثلا من f rang h ولا من h rang f بحال بحال. نعوضو h بالقيمة ديالها دونك تساوي alpha 0 ونكتبوها بهذا الشكل هذا f دو h دو x. لكن كيبان ليا من الافضل ننطلقوا من h rang f، لانه الا انطلقنا من h rang f غادي يمكن لينا نستعملوا هاد ليكسبرسيون ديال h. نحيدو هادشي هذا h rang f دو x كتساوي h دو f دو x يساوي
ألفا زيرو فوا اف دو اكس زائد ألفا ان في اف دو اكس يعني اف كاري دو اكس زائد ألفا دو فوا اف على بيسونس 3 دو اكس. هنا من الأفضل منبينوش هاد اف على بيسونس 3 بلوس جوسكا آخر حاجة غتولي عندي ألفا ان موان زان فوا اف على بيسونس ان دو اكس. بغيت نبين بلي هادشي هدا كيساوي اف دو اش دو اكس. كنلاحظو أنه يمكن ليا نعمل بإف، غادي نعملو بإف غتبقى ليا اف ديال ألفا اف أولا ألفا اكس زائد ألفا ان اف كاري غتولي اف جوسكا ألفا ان موان زان اف على بيسونس ان موان زان دو اكس. كنكون وصلنا للجواب. هذا شنو هو؟ ما هو إلا اش دو اكس، دونك كتساوي اف دو اش دو اكس كتساوي اف غون اش دو اكس. دونك حتى كون انطلقنا من اف غون اش كان بإمكاننا نوصلو للجواب. لا ميم شوز كون انطلقنا من اف غون اش مكاينش الإشكال، يعني نفس الطريقة. دونك اش غون اف كتساوي اف غون اش d'où H et F commute. La question 4b montre que quel que soit k appartient à n, g de f à la puissance k de a كتساوي h de f à la puissance k de a. ننطلقوا مثلا من g à la puissance أو g de f à la puissance k de a. La question 4b أول حاجة soit k appartient à n, g de f à la puissance k de a تساوي عندنا l'expression ديال g عطينا فقط جي دو أ. إذا كيفاش يمكن لي نستعمل من هنا جي دو أ؟ غادي خاصني نقلب الترتيب ديال جي مع اف على بيسونس كا. واش عندي الحق؟ عندي الحق نديرها. بما أن جي كوميت افيك اف فبصفة عامة جي على بيسونس ان كوميت افيك اف على بيسونس ام كيلكو سوا ان كيلكو سوا ام. غادي ناخدو ان اكزومبل ديال ان ايكال 2 اي ام ايكال 2. اف او كاري غون جي او كاري شنو كتساوي؟ غنفرق هادشي هذا اف غون اف غون جي غون جي كتساوي هاد اف غون جي غادي نردها جي غون اف وتبقى ليا اف غون جي غون اف غون جي يساوي مرة أخرى هاد اف غون جي غادي نردها جي غون اف تبقى ليا جي غون اف غون اف غون جي. هادي تبقى ليا جي غون اف غون جي غون اف يساوي ثم هادي غادي نردها جي غون اف تبقى ليا جي غون اف اللي هي جي كاري غون اف كاري. كنلاحظوا ان اف كاري مع جي كاري حتى هما كوميت. اذا هنايا شنو غيعطيني هادشي هذا؟ غيعطيني اف على بيسونس كا ديال جي دو ا، و جي دو ا راه عاطينها ليا شنو كتساوي في لينونسي. دونك اف على بيسونس كا جي دو ا كتساوي الفا زيرو فوا ا زائد الفا ان فوا اف دو ا جوسكا الفا ان موان زان فوا اف على بيسونس ان موان زان دو ا. تأكدوا من هاد الأمر هذا هي هاديك. أنا بغيت نبين بلي هذا كيساوي اش دو اف على بيسونس كا دو ا، يعني كيساوي الفا زيرو في اف على بيسونس كا دو ا زائد الفا ان في اف على بيسونس كا بلس ان زائد جوسكا الفا ان موان زان فوا اف على بيسونس ان موان زان بلس كا دو ا. فهنا يمكن ليا نمشي نحسب هذه في جهة أخرى غادي نحصلو على نفس النتيجة، أولا انطلاقا من هادشي اللي كنحسب فيه دابا غادي نفرق هاد اف على بيسونس كا غتبقى ليا الفا زيرو في اف على بيسونس كا دو ا زائد الفا ان في اف على بيسونس كا بلس ان دو ا بلس جوسكا الفا ان موان زان فوا اف على بيسونس ان موان زان بلس كا دو ا يساوي. دابا بحال غادي نعمل اولا غادي نخرج الفا زيرو ليدونتيتي زائد الفا ان في اف، دونك غتبقى ليا الفا زيرو ليدونتيتي بلس الفا ان في اف بلس جوسكا الفا ان موان زان اف على بيسونس ان موان زان ليماج ديال اف على بيسونس كا دو ا. هذا ما هو الا اش، دونك تساوي اش دو اف على بيسونس كا دو ا. اولا يمكن لك دير الطريقه الثانيه تمشي تحسب هذه في سطر اخر وغادي تلاحظ بلي راهم متساويين.
السؤال 4 on déduire que J كيساوي H. إذن دائما نفس الطريقة. Deux applications sont égales si seulement si les images de la base sont égales. إذن هنايا كنلاحظو أنه J مع H متساويين في هاد لي زيليمون هادو، في هاد لي فيكتور اللي هما f على puissance k دو a. حنا كنعرفو أنه f على puissance k دو a كتشكل ليا اون باز ديال ليسباس او. دونك هذا هو الجواب بكل بساطة. سواء ديرو الطريقة اللي درنا سابقا أولا تكتبوها مباشرة بهاد الشكل هذا. 4C on a la famille f à la puissance k de a k varie de 1 jusqu'à n ou jusqu'à n moins 1 est une base de l'espace E. Et d'après la question 4b, quel que soit x appartient à la famille هذه نسميوها مثلا كنا ديجا سميناها مثلا f seconde أو لا f3. donc quel que soit x appartient à f3 h de x كتساوي g de x. غادي ندوزو من f3 ل e. donc quel que soit x appartient à e h de x كتساوي g de x اللي كيعطيني بلي h كتساوي g. أولا تقدروا ديروا الطريقة اللي كنا درناها في سؤال سابق. La question 4.2 quels sont les endomorphismes de E commutant avec F. déjà قالوا لي بلي جي غون اف كتساوي اف غون جي، يعني لي كوميوطون مع هاد اف هادي هما جي. من بعد بينا بلي جي كيساوي اش، وهاد اش شنو هو؟ ما هو الا هاد لابليكاسيون هادي. وهاد لابليكاسيون شنو هي؟ هادي كومبينيزون لينيير ديال ليدونتيتي مع اف كاري جوسكا اف على بيسونس ان موان 1. دونك شنو هما لي زوندومورفيزم دو او كوميوطون افيك اف؟ ce sont les combinaisons linéaires de l'identité f jusqu'à f à la puissance n-1. إذن شنو غادي نكتبو؟ on note 4d on note سميوها مثلا شي سمية t l'ensemble des endomorphismes qui commutent avec f. On a t يساوي vect l'identité f jusqu'à f à la puissance n-1 بكل بساطة. وكنكونوا جاوبنا على هذا لو بروبليم هذا. نتمنى انه تكونوا استفدتوا من هذا الامتحان. تلاقاو في حصة مقبلة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.